بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القران خلق الانسان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالق. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان مما ربكما تكذبان صدق الله العظيم